السلام عليكم، معكم أرام ستيبس. اليوم رح لخص تحدي ماراثون البوك تيوب. بتمنى ما أكون تأخرت عليكم كتير. زي ما سبق وقلت أني أنا خصصت 3 كتب للماراثون. الكتاب الأول كان رواية تكملها أنت، طبعا هي للدكتور أحمد خالد توفيق ومجموعة من الكتاب. عجبني في البداية أني أنا ما قدرت عن جد أميز وين توقف الدكتور وين استلم الآخرون زمام الكتابة. كان في نسق لطيف جعل النمط متشابه، لكن مع التوغل في الأحداث يبدو أن كل كاتب تعمد أنه يحط للآخر عقدة صعبة الحل، فأصبحت الرواية ما بدي أقول بشعة ولا مريعة، بس بصراحة حسيتها سيئة. يمكن أكون متحيزة لأنه أنا ما بحب أجواء الزومبي أو الطقوس الدموية الغريبة. لهون طبعا رح أوقف، لأنه متأكدة أنه الفكرة المميزة المكتوبة في تمهيد الرواية رح تعجب مجموعة كبيرة من الناس، ومن حقهم أنهم يقرأوها بدون ما يسمعوني بعك كتير عليها. طيب، الكتاب الثاني كان رواية العمى. الرواية هي بصراحة رهيبة جدا. عم تحكي عن فكرة مرض اسمه العمى الأبيض. عم ينتشر هذا المرض بين الناس بالعدوى. الفكرة مش بالمرض، الفكرة في الناس كيف رح تتعامل مع بعضها بس تفقد القدرة على الإبصار. جوزيه سيراماغو فرجانا قديه قبح الدرك اللي ممكن توصله الإنسانية بس إذا فقدنا نعمة البصر. أنا وأنا بقرأ حسيت بالضياع، إحساس عن جد إني أنا مش قادرة أشوف مين بيحكي، لأنه تعمد تماما إنه يرص الحوارات على الأسطر، والحوارات ما كان يفصل بينها إلا بس نقاط. يعني مش إنه دار النشر بدها توفر ورق زي ما كنت مفكرة بالأول، لا، جوزيه عم يدخلك في ظلام الحالك على أسود وإنت عم تقرأ، لدرجة إني أنا تضايقت كتير من أوصاف وحسيت بالروائح واللزوجة. أتوقع إذا بتقرأ الكتاب وإنت ما بتعرف لوين تتجه الأحداث رح تضايق كتير وتتعب نفسيتك. أنا كنت حاضرة الفيلم كذا مرة من قبل، والفيلم على فكرة للي شاهده سكر خفيف من حيث سرد المآسي، يعني مراعيين مشاعرنا نحن المشاهدين. يمكن هالسبب خلاني أحبه أكتر من الرواية. جوزيه سيراماغو خبرنا إنه العالم مش محتاج نقلب زومبي ولا آكلي لحوم بشر، نحن رح نمارس طقوس أكتر قسوة في ظروف أقل تطرف. لذلك يعني أنا بس بحب أنوه إنه الرواية لفوق 18. طيب، آخر كتاب كيف تغير حياتك في 30 يوم، ويفترض أني قرأته حتى أتخلص من عادة سيئة. طبعا عندي كميات من العادات السيئة الحمد لله على كل حال. عنا 15 حكمة أو نصيحة من دكتور إبراهيم الفقي. كل نصيحة سرد تحتها دكتور إبراهيم الفقي مجموعة من القصص حتى يوضحها بالشكل الكافي والمطلوب. هلأ أنت كقارئ لازم تعامل الكتاب كمفكرة موجود فيه صفحات فاضية. بالنسبة لكل نصيحة تتعامل معها بمحورين. أول يوم إنك أنت تفكر وتحلل هالنصيحة وتشوف وين هي موجودة في حياتك وشو الخطوات العملية المترتبة عليها. اليوم الثاني يفترض فيك، أو الخطوة الثانية في اليوم الثاني، إنه يفترض فيك تطبق الخطوات العملية اللي أنت استنبطها من هاي النصيحة، وتكتب ملخصك شو الخطوات اللي انت عملتها، تلخص الخطوات اللي انت عملتها وتحلل ايضا تطبيقك لهي الخطوات اللي انت عملتها. يعني كل نصيحة عم تاخد منك يومين من 30 يوم، يوم للتحليل ويوم للتطبيق. خلينا نمر على النصائح 15 بشكل سريع، وبنترك لكم انتوا تأملوا فيها وتحاولوا توصلوا لتفسير لإلها. النصائح 15 ممكن تكون شوي فيها لبس هلا بس نقرأها وفلسفة زيادة عن اللزوم، لكن هي فعليا لو فكرت فيها وحللتها حتلاقيها انها هي صادقة وصحيحة. حنمر عليها واحدة واحدة، وانتبهوا عشان ما تنصدموا عاطفيا من الخربشات الفنية. طيب، النصيحة الأولى: نرى ما لا نريد ونريد ما لا نرى، فنفقد قيمة ما نرى ونضيع في سراب ما لا نرى. ضلوا متذكرين، تركزوا على الإيجابيات بحياتكم. النصيحة الثانية: لولا وجود عكس المعنى لما كان للمعنى معنى، إن مع العسر يسرا. النصيحة الثالثة: هناك أشياء وأشخاص وحتى أجزاء منا تسير معنا في رحلة حياتنا لغرض محدد ولفترة محددة، وليس لمصاحبتنا طوال الرحلة، لذلك حان الوقت أن تدعهم وشأنهم. النصيحة الرابعة: هناك أوقات نشعر فيها أنها النهاية ثم نكتشف أنها البداية، وهناك أبواب نشعر أنها مغلقة
ثم نكتشف أنها المدخل الحقيقي. النصيحة الخامسة: عندما لا تعرف ماذا تفعل يبدأ عملك الحقيقي، وعندما لا تعرف أي طريق تسلك تبدأ رحلتك الحقيقية. النصيحة السادسة، ما شاء الله الخط بسم الله تبارك الرحمن: لولا تحدياتي لما تعلمت، لولا تعاستي لما سعدت، لولا آلامي لما ارتحت، لولا مرضي لما شفيت، ولولا فقري لما اغتنيت، ولولا ضياعي لما وجدت، ولولا فشلي لما نجحت، ولولا إدراكي لما أصبحت. النصيحة السابعة مفقودة، مش عارفة وين، ولادي أكيد لعبوا فيها ودحشوها هون ولا هون، يعني حافز لك ترجع للكتاب وتدور عليها. النصيحة الثامنة: حياتنا مشغولة بخلافات غير ضرورية، لأن عقولنا مملوءة بأفكار غير ضرورية، لذلك نعيش حياة بلا معنى، في الحقيقة غير ضرورية. النصيحة التاسعة: من الممكن أن نفقد ما نخاف أن نفقده. النصيحة العاشرة: عندما نلوم الآخرين نصبح ضحاياهم ونبرر، يعني على الخربوشة، ونبرر تصرفاتنا تجاههم ونعطيهم جزءا منا ومن لحظات حياتنا التي من الممكن أن تكون الأخيرة. النصيحة 11: ما كان يبدو مؤلما وجدته مريحا، ما كان يبدو محزنا وجدته مفرحا، ما كان يبدو صعبا وجدته سهلا، ما كان يبدو فشلا وجدته نجاحا، ما كان يبدو مظلما وجدته مشرقا، وتعلمت أن لا أنظر الأمور من ظواهرها. عن جد تحدي فك الخط هذا. نصيحة رقم 12: عندما نفقد الأمل نفقد الرغبة، عندما نفقد الرغبة نفقد الرؤية، وعندما نفقد الرؤية نفقد الحياة ونعيش تائهين في سراب الألم. النصيحة 13: عمل بدون أمل يؤدي إلى ضياع العمل، وأمل بدون عمل يؤدي إلى خيبة الأمل، فسعادة العمل تجدها مع الأمل، وروعة الأمل تجدها في العمل. النصيحة 14: ما يعيش في قلبي ويسري في عروقي ودمي ويسيطر على فكري ووجداني يجب أن يخرج للحياة. نصيحة رقم 15: ما تجنيه ليس إلا ما قررت أن تعطيه. وأخيرا، أنت أقوى مما تتخيل. طيب، إذا الفيديو عجبكم لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا لايك وشير لأصدقائكم. أشكركم من كل قلبي على المتابعة. ضلوا إيجابيين وحققوا أحلامكم. مع السلامة.